أحب اللون الأزرق لأنه لون البحر وأنا أحب البحار. إذن سيدي الوزير، سيدي رئيس الحكومة، احنا جينا باش نساندوا هذه الحكومة. كما فيلسوف فرنساوي يقول له بركسون، حتى يعني تعريف الذكاء، définition de l'intelligence. شنو اللي قال؟ L'intelligence c'est la tolérance، وانا موافقة في هذا. جميع التحويرات السابقة كانت تقريبا ولادات متعسره، الوجيعه فيها وريحه الدواء وريحه ال service تاع الولادة موجودة في تغمر المجلس هذا. هممت ان اخذ بنصيحة عنتره بن شداد عندما يقول: واذا بليت بظالم كن ظالما، واذا لقيت ذوي الجهالة فاجهلي. ولكني تذكرت قول رب عنتره عندما يقول: واعرض عن الجاهلين، فأعرضت. باش نقول مقولة قالها السيد الهادي نويرة وقت يتعين وزير، قال: la pluie a voté pour moi. واليوم المطر صوتت الحكومة وصوتت ليوسف الشاهد. باش نبدو واضحين، صفقوا. شبيكم ما تعرفوا تصفقوا؟ كان قلت غلط قولوا غلط.